سلام بنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ونلاقيكم بألف صحة وعافية يا رب. قبل ما نبداو la vidéo، يلا نصليو على رسول الله عليه الصلاة والسلام ونبداو la vidéo. تبعوا معايا حتى la fin. Alors البنات، واش راكم؟ كيفاش راكم دايرين؟ واش حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. انا جيتكم ب une nouvelle vidéo جديده، نوريلكم روتيني كيفاش يكون، كيفاش نجوز نهار، surtout مع الصباح. كما راكم تشوفوا في la vidéo، بلا ما نطول عليكم، نحب نوجد القهوة تاعي. هي ما نقدرش نقول قهوه، انا majorité نحب نشرب قهوة en même temps ما نحبش، بصح نحب الحليب مع شوكولا هذيك بودر. نحب انا نشرب هكا مع صباح الحليب. كما راكم تشوفوا، انا نموت على les chopes. راكم تشوفوا بلي les chopes محطوطين كل موديل وكيفاه. Alors البنات، كما تشوفوا، مع الصباح انا نبدا نغسل وجهي، bien sûr نظم الفراش، نسكر الفراش et tout. هذو كاع ما وريتهم لكمش parce que ما كفانيش الوقت باش نفيلمي كلش. وثانيك bien sûr قبل ما نبداو الصباح لازم نصليو صلاتنا et tout باش يبدا نهارنا خير و يجوز هايل. Alors البنات، كما راكم تشوفوا، انا مع الصباح نوجد الحليب تاعي مع ال chocolat poudre، وهكا نحب نخلق شي اجواء مليحة مع الصباح هكا باش نهارنا يجوز كله ايجابية. Alors البنات، كما راكم تشوفوا، كل وحدة كيفاش تحب القهوة تاعها. كاين تحب دير نسكافي، كاين كل خطرة كيفاش. ما انا كل خطرة وش يجي على خاطري، خطرة نحب نشرب حليب وحدو، خطرة نحب نشرب قهوة. Alors كل نهار وال mood تاعي كيفاش يكون. كيما راكم تشوفوا البنات، نوجد قهوة تاعي مع الصباح، الله الله، تكون كيما نحبها وتجي بنينة، ونحط شوية غاطو ولا biscuits، les cookies، ولا من ذاك نحب نطيب، من ذاك ولا غير نحب نشري من برا، ما نكسرش كاع راسي. شوفوا البنات، هذا الكوكيز بنين بزاف. راني وريت لكم la marque، ماشي publicité ولا، mais صح عجبني، croustillant ويجي بنين بزاف وما يقدامش. شتو la majorité تاع les cookies اللي نشروهم يقدامو، هذا بنين بزاف، ننصحكم تشريوه. Alors البنات، ماما استقهوينا وشربنا قهوتنا، الله الله، نديرو petite douche خفيفة وثاني نلبسو لبسة شابة وتكون نقية يا البنات. شوفوا البنات، شريت هذه البيجامة هايلة بزاف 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 بزاف، عجبتني، en plus دافية. شريتها لي ساكنين في بليدة، شريتها في بليدة exact، من جهة centre ville. هايلة هايلة هايلة، وراهم يبيعوا حاجة شابة. اللي تحب نكتب لها le lien ولا تقول نقول لها. Alors البنات، مور ما لبست البيجامه تاعي، الله الله et tout، نبداو نديرو la skin care تاعنا. انا شوف البنات، ما نديرش بزاف skin care وندير حاجة خفيفه، وكل وحده و la peau تاعها. ما نقدرش ننصحكم على produit وبالك ما يخرجش على la peau تاعكم، mais نعطيكم des conseils. شوفوا البنات، انا من ذاك في la peau تاعي نوض لي شوية l'acné اللي هو الحب، يجوني هكا des saisons، فترات كيما نقولوا، ينوض لي الحب من stress et tout، القلق. كاع رانا نجوزو فيه وكاع رانا قلقانين Alors البنات، انا ما عنديش traitement spécial نتبعو، mais كاين واحد le produit هايل بزاف اللي هو Cosrx. هذا Cosrx c'est une marque coréenne هايلة بزاف. كاين le toner، la crème hydratante تاعو، هادو يديروه اللي عندهم la peau تاعهم نوضلها بزاف الحب و la peau تاعهم تجي grasse ثاني ولا mixte. mais اللي عندهم peau sensible ما ننصحكمش به، لخاطرش انا ما نقدرش. اللي حبت تسييه تسييه، mais باش ننصحكم، قادر وحده تكون عندها la peau تاعها بزاف حساسة وبالك كي دير ال produit ما يخرجش عليها. Mais هذه Cosrx la marque معروفة بزاف، c'est marque coréenne، وكما تعرفوا حاجة شتي la peau تاع les Coréennes دائما تكون صافية ونقيه. Alors هذا مستخلص، هذا ال produit Cosrx، انا جبت le toner، la crème hydratante كما قلت لكم. هذا مستخلص من الحلزون، هذيك la gelée تاع الحلزون، هذاك يخدموه بهذيك تاع الحلزون. ما نقدرش نقول فهمتوني. تحطوها في la peau تاعكم كي تنوضوا مع الصباح. انا pour moi انا نديرها deux fois par semaine، نديرها مع الصباح ولا تحبوا ديروها مع الليل. شوفوا نتوما حساب la peau تاعكم كيفاه تكون. انا نحب نديرها مع الصباح، نديرها قبل ما ندير le make-up تاعي، ندير le toner هذاك. لازم ديروها على la peau ما تكونش sèche، لازم تشمخوها شوية بالماء. Après ديروا هذا تاع الحلزون، le toner. بداو بال toner، après ما تبداو بال toner خلوه واحد 10 minutes، ديروا la crème hydratante تاعو، وهذا ما كان داوموا عليها. انا pour moi لقيت نتيجة الحمد لله. كان عندي الحب بزاف وبدا ينقص ليه. هما شوفوا، هي ال résultat تطول، النتيجة تطول، mais مع المداومة ومع الصبر باذن الله الحب كيروح لكم في وجهكم. وثاني حاجة مليحة في هذا la crème، تخلي la peau تاعكم تحسوها peau تاع les bébés، وتحسوا la peau تاعكم نقية نقيه، وعاودت ولات لها الاشراقه تاعها، وتعطيكم une bonne mine، يعني la peau تاعكم تعاود تولي حيه كما كانت. هذه هي البنات وهذا ما كان. Pour le moment هذا واش راني نستعمل، à part les sérums هذوك، les huiles اللي كنت نديرهم من قبل حبستهم، قلت حتى كي نخلي la peau تاعي تبرا et tout باش نبدا نكمل les soins اللي كانوا عندي من قبل. كما كنتم تشوفوا البنات، هذه هي. ونزيد معاها ثانيك la crème hydratante تاع Flux Care. اي crème hydratante عندكم رطبوا بها يديكم. وثانيك les lèvres، بلا ما تنساو les lèvres، surtout رانا في الشتاء والبرد. انا عندي les lèvres تاوعي يتشقوا، مانيش عارفه est-ce que نتوما كيما انا، على بالي بلي كاين بزاف اللي كيما انا. ما تنساوش les lèvres تاعكم. هذا ما كان، هكذا باش تحسوا بالطاقة الايجابية في نهاركم ويجوز نهاركم الشباب. يا البنات، راني كملت le make-up تاعي ودركا لحقنا la fin تاع la vidéo. ما تنساوش تخلوا لي رايكم في ال commentaire، وثانيك ديروا لي abonner هكذا باش نزيد نحط لكم فيديوهات متنوعة، ونحط لكم روتينات، نشاطات، اي حاجة راكم حابينها. كما قلت لكم البنات، انا لحقنا la fin تاع فيديو. الفيديو جا خفيف ظريف، ما قدرتش نصور لكم كاع واش درت في النهار et tout، mais وريت لكم واش راني ندير et tout، حاجة خفيفه. وما تنساوش تهلاو لي في روحكم. اذا عندكم اي استفسارات ولا حبيتو تكومونتي ولا اللي utilisات les mêmes produits كيما تاوعي، تكتبوا في les commentaires وتقول لنا وشنو هي المنتجات اللي يكونوا ملاح ونقدروا نستعملوهم. هذه هي البنات، تهلاو في روحكم، بقاو على خير حبوباتي، bisous.